السلام عليكم، صباح الخير. ان شاء الله تكونوا قبل استفديتوا بلي فيديو اللي درتهم في الماضي. واليوم راح نجبد لكم دو نوفيل زانفورماسيون باش نحيو كما قال الواحد غاديو تروتوار، المعلومات اللي راني نشوفهم اللي يتمدوا في لي ريزو سوسيو، سواء يتمدوا على مستوى العاصمة ولا بجاية وكلش. يعني سبحان الله، ربي يهديهم. يعني ما جاتهمش في بالهم باللي حرام باش يمدوا هاد المعلومات هاد، باسكو سي دي فوز زانفورماسيون. هم يمدوا في لي زانفورماسيون تاع تروح انت عند الانسان تطلب منه المساعدة باش تربح الوقت، باش يدير لك حل، وهو الحل اللي راح يمدوه لك راح يعطي لك حل. اولا يضيع لك وقتك، يولي يديرونجيك، يقولك جيب لي كوارت وتزيد تخلصو تعطيلو الصوارد. على واش؟ هو ليدي تاعو باش يديلك هادوك الصوارد ويزيد يضيع لك عامين ولا ثلاثة أخرى بور ريان دو تو. وفي العوض الإنسان الناس هادو في العوض يديروا لكم يعني سوا يقولك وي اون بو فو ريغلي، سوا ما كانش نو. ما يجوكش بصراحة بيان سور، موش راح يقولك ما عندكش حل، خاطر ما كي يقولك ما عندكش حل ما عنده فيك حتى فايدة. دونك دائما ماذا به يخلي لك هذاك الاسبوار، يقول لك وي وي ما كان حتى مشكل، نقدروا حنا نتصلوا بالريزو تاعنا. عنده ريزو، عندهم لي ريزو في الخارج، ما فهمتش انا واش لي ريزو هادو. المهم اليوم على واش راح نبداو. دونك راح نحكيو على الناس اللي توصلوا جاتهم une décision de refus من le pôle de la nationalité. دونك في هاد الحالة الناس واش ولاو يديروا؟ أولا واحد يقولك بون طيشوا لي الدوسيي تاعي، واش المشكل؟ هاك هيا سيدي نروحو نصلحوا المشاكل هادو ونعاودو نجدو الملف. لا دوزيام دي شوز، واحد واش يقولك؟ يقولك أنا مرفزولي بصح نطلب je vais demander un réexamen du dossier auprès du pôle. خرين واش تجي في بالهم؟ يقولك أنا ندير ان ريكزامان، نروح نشكي au bureau de la nationalité بلي راهم حقروني. خرين يقولك أنا ندير ان recours au niveau du garde des sceaux، recours gracieux. علاش؟ خاطر ماش بلاش. بصح كي يدير ريكور غراسيو تاعو ما يعرفش كيفاش يديرو، ما على بالوش باللي لازم له ان دوسيي كومبلي، لازم يكون لو دوبل دو ميم دوسيي اللي بعثوه النهار الاول، ولازم له اون ليتر اكسبليكاتيف ويحط له فيها نقطه نقطه باللي دوسيي تاعي ما فيه حتى مشكل، بصح راهم غلطوا فيا راهم يقولوا باللي مثلا فيك المشكل الفلاني، هاو البيان باللي ما فياش. كي يطلعوا على الدوسيي تاعك ويشوفوه باللي صح عندك الحق، خاطر ما لو بول دا ناسيوناليتي ساعة يغلط، يقدروا يرجعوا على القرار تاع الكراف ويعطي لك حقوق تاعك. بصح هذه تاع لو ريكور غراسيو دو غارد دي سو يعني اون جينيرال 99.99% ما يجاوبكش. لمن يجاوب ناس اللي راهم ساكنين في فرنسا اون سيتواسيون ريغوليير وطالبين لي سي ان اف، هادوك يجاوبوهم، خاطر ما على بالو باللي لو كان ما يجاوبهمش ساكن فرنسي يقدر يدير عليهم يقلب عليهم الطابله. بصح نتوما مواطنين تاع الجزائر كي ديروا ريكور غراسيو راك بعيد على باريس، على بالو باللي ما تقدرش تلحقوا لتما وانت ديجا عندك مشكل معقد، باش تزيد لها تعقيده اخرى في تعقيده، على بالهم باللي ماهيش راح تصرا. Donc, bon, il peut rien faire, hein, c'est bon, c'est même pas la peine de lui répondre. Donc, ما يجاوبوكش. والحل الآخر هو l'aide juridictionnelle au tribunal judiciaire de Paris. Donc, voilà. هذا الفكرة هذه. Donc, عندكم 1 2 3 4 5، عندكم 5 حلول، enfin 5 possibilités. بون باش راح نبداو رينوفيلمون دو دوموند دو سي ان اف، تجديد ملف سي ان اف. بون
أول حاجة واش راح نقول لكم؟ لا دوموند دو سي ان اف كي تندار خطرة واحدة. سي با لا بان دارت اون دوموند اون 2010 رفزولك، تعاود دير اون دوموند اون 2012 زادو رفزولك، اون 2014 زادو رفزولك. هذا اللي يقول لك بلي كي يرفزولك الدوسيي تقدر تعاود اون دوموند دو سي ان اف، هو يكذب عليك، ما كاش. La loi française, elle est claire. Lorsque vous faites l'objet d'une décision de refus, يعطيولك الحل، يقولك سوا تروح دير recours gracieux، سوا تطلب l'aide juridictionnelle. بصح في حالة وين تطلب l'aide juridictionnelle، l'avocat est obligatoire. هذه كنا نرجعوا عليها بعد ساعة. دونك بالنسبة للناس اللي عطاوهم دي ريفو دو سي ان اف، سي با لا بين تكسر راسك تروح تعاود اون دوموند، تزيد تستنى عامين، وكي تكمل عامين واش راح يبعثولك؟ يقولك نو فو رابلون مسيو que vous avez déjà fait l'objet d'une décision de refus et qu'il est inutile d'insister. درك نتوما يعني بالنسبة لكم تتبعوا لو بول دو لا ناسيوناليتي اللي يمشي بالقوانين، ولا تروحوا تتبعوا الكرتيات اللي راهم محلين بيروات باش يمشيك في الغلط ويحكم عليك الدوسيي شغل كيما قلت لكم من قبل باش يبيع لك الريح. هذا الناس هذو اللي يقولوا باللي رينوفيلمون دو دوموند دو سي ان اف يعطيوه السي ان اف وكلش من هنا، هذا الناس هذو اللي مدوا الصوارت على اساس باش يدير رينوفيلمون دوموند دو سي ان اف ولا ري اكزامان دان دوسيي، اسكو واحد برك يعطونا البيان تاع فرد واحد في هاد ال10 سنين، واحد مع الجزائر كامله مده 10 سنين اللي دار هاد البروسيدور هادي ونجح فيها؟ ما كانش. دونك الناس اللي مديرين في بالهم باش يديروا ان رينوفيلمون دو دوموند دو سي ان اف هذيك نساوها. عندك اون ديسيزيون دو ريفو، il faut passer à la suite. عندك soit le recours gracieux soit l'aide juridictionnelle. ثاني حاجة راهم قاعدين يديروا في لي شهرات تاع لو ري اكزامان دان دوسيي، يقول لك جيب لي الملف تاعك درك نبعثوه بول دو لا ناسيوناليتي نديروا لهم ريكلاماسيون باش يعاودوا يعني يعاودوا يدرسوا الملف تاعك. هذه ثانية ما تاكلش، ما تكزيستيش. كي تكتبوا بول دو لا ناسيوناليتي تقول لهم باللي يا خاوتي راكم غلطتوا فيا وكلش دوسيي تاعي صحيح. هو كي يبعث لك اون ديسيزيون دو ريفو يقول لك ليتا سيفيل تاعك داخل بعضاه، يقول لك ما عندكش لا بوسيسيون ديتا، يجبد لك القانون du 21 juillet 1962 يقول لك جيب لي لا بروف. كيفاش يعاود يطلع الملف تاعك؟ سي با بوسيبل هادي. يقول لك لا، انسان اللي يحب يدير لو ري اكزامان دان دوسيي ما يديروش على مستوى لو بول دو لا ناسيوناليتي. هادي راهي كذبه، هادي هم قاعدين يسرقوا فيكم يا جماعه. هاي الشش واحد برك. كاين جماعه اللي عندهم القدميه في سكون ابل لي زيكسبير تاع البيع تاع الريح، غير يقولوا لي برك يجيني واحد برك اون ليني ولا يبعث لي عندي ليميل تاعي يقول لي وي انا راني مديت الدوسيي تاعي الفلان ما عطاوليش السي ان اف، وكي مديت الدوسيي تاعي الفلان ولا فلان راح دار لي لا ري اكزامان دو مون دوسيي وعاودوا رجعوا لي جواب بوزيتيف باللي كوم كوا ها راهم عطاولي افيك بروف لابوي. لكن يكون واحد كيما هذا تسمى انا اللي كذاب. دونك دائما كيما نقولها لكم قبل il faut être intelligent par rapport à ça. Le réexamen d'un dossier après une décision de refus au niveau du pôle de la nationalité ما تكزيستيش، c'est un mensonge. هذا يعني c'est pour le deuxième point. عندكم النقطة الثالثة يقولوا لكم il y a ce qu'on appelle le réexamen de la situation auprès du bureau de la nationalité. هذه واحد ما هضر عليها، أنا دركا نكلمكم عليها. le réexamen de situation
نعطي لكم ان اكزومبل. واحد دار اون دوموند دو سي ان اف، بون سوا يكون ساكن في فرنسا ولا يكون ساكن خارج فرنسا. الملف تاعو صحيح، سما من المره الاولى كي دفع لا دوموند سي ان اف تاعو دفعها ما فيها حتى مشكل، ما عنده مشكل تاع الارتيكل 47، ما عنده المشكل تاع لا بوسيسيون ديتا، ما عنده المهم كلش تاعو واضح. ولكن الناس اللي راهم يخدموا في البول دو لا ناسيوناليتي هاو عبد كيما انت كيما انا، ساعات تلقاه يدرس ملف هكاك يكون يحكي معاه، هاو يكتب ويحكي مع صاحبه، قادر يغلط باش يعطي لك الموافقه، قادر يغلط فيك ويعطي لك ريفو. كي يعطي لك ريفو سي ان اف بعد ما تطلع الدوبل تاع الملف تاعك يعني وتفيريفيه مليح، كي تلقى روحك باللي ما عندك حتى خطا، ثم تقدر تجيب لو دوبل دو دوسيي، جو دي بيان لو دوبل ماهيش بريه، تعاود تلم لو دوبل كيما اللي دفعتو النهار الاول او نيفو دو بول، وتزيد تلصق فيها سكون ابل لا ديسيجن لا كوبي دو لا ديسيجن دو ريفو، و تكتب لهم بريه، بصح لازم تكون بريه واضحه. يعني فوالا سكون ابل اون ليد، لازم تقنعهم باللي لو بول دو لا ناسيوناليتي راهم غلطوا فيك، سي سامبلومون اون ايرور ماتيريال. كي تعود اون بelle lettre bien rédigée avec les articles de loi مع adressé au bureau de la nationalité خاطي لو بول، خاطر ماش عندكم ساع لو بول دو لا ناسيوناليتي ومن بعد عندكم لو بيرو دو لا ناسيوناليتي باش هذيك الساعه تلحق لو غارد دي سو. دونك سي با لا بين دير ريكور غراسيو. لو ري اكزامان دو سيتوياسيون لو كان جات حاجه يعني قانونيا وموجوده كي يديروا لك لا ديسيجن دو ريفو يحطوها لك، هما مش حاطينها لك، علاش؟ على بالهم باللي لو ري اكزامان دو لا سيتوياسيون اوبري دو بيرو دو لا ناسيوناليتي كي يكون ان كا كيما هذا سي ان كا سور 10000، ماهيش حاجه يعني لي باسكو ماهمش راح يغلطوا في ناس الكل، اون فوا دو طون زون طون يدير لك غلطه. ابا حنا عندنا دي كا دو جون اللي داروا دي دوموند دو سي ان اف وما عطاوهمش، ما عطاوهمش على اساس باباه ولا جدو ولا مو عندهم مشكل في النقمه تاعهم. بصح حنا كي درنا لهم لو ري اكزامان دو سيتوياسيون واش كتبنا لهم؟ كتبنا لهم cet enfant réside en France et au regard de la loi, la filiation de l'enfant a été établie par rapport à son parent français. En conséquence de quoi, le certificat de nationalité française doit lui être délivré. جرينا عليها وكلش من هنا، ومن بعد القرار تاع لو بيرو عطاوه لا بروسيدور شهر. لو كان ما دارش هكاك ويروح يدير لا جوريديكسيونيل ويزيد يدير ريكور غراسيو ما عادش تفرق. دونك عندكم لا ري اكزاميناسيون دان دوسيي او نيفو دو بول دو لا ناسيوناليتي، هادي ما تكزيستيش، راهي كذبه تاع الناس هادو اللي راهم يتاجروا في الكوارت، يعقد لك الحاله او ماكسيموم. لا كان يقدر يفريها لك ثم بعد وتكون القضيه تاعك سهله ما يشفي فايدتو، خاطر ماش راكم على بالكم. سي كوم نقولوا واحد عنده ميكرو طاحون بان كي يروح عند لو ريباراتور يقول له وقتاش نرجع لك، يقول له ريحنا 5 دقائق، يعاود يولي له يقول له سي بون راني رجلتو. شحال اخويا؟ عطيني 1,000,000. خدمه تاع 5 دقائق تطلب عليا 1,000,000، تحشمش. واش ولاو يديروا تاعنا؟ ولاو يمشيو بالحيله. كي تعطي له انت الماتيريال تاعك هاو يشوف باللي القضيه تاعك سهله، بصح باش يقابرك ما يقدرش يصلح لك الوضعيات تاعك في البلاصه هذيك، على بالو باللي راح تريكلامي. اول حاجه واش راح يقول لك؟ يقول لك والله غير وقيله ما نعرف، بالك لا كارت مير، بالك هذيك بالك هذيك. خويا واش راح نقول لك؟ يومين 3 عيط لي، تروح يجبد الميكرو هذاك طف يصلحو ويدير فيها ليتيكات ويحطها من جهه. بعد 3 أيام تعيط له انت تقول له بون واش خويا واش راح نقول لك، الميكرو تاعك مازال فيه الخدمه، زيد اصبر لي 3 أيام اخرى وارواح.
وانت تقعد مقلق من هنا. بعد 3 أيام تقول وقيله تهردت، بعد سمانه تعاود تعيط له، واش اخويا؟ هذيك الساعه باش يجاوبو ويقول له معليش، عندك الزهر، راني لقيت لا بياس اللي كانت ناقصه، راني صلحت لك الميكرو تاعك وتقدر تجي تديه. تروح انت فرحان توصل عنده تقول له شحال؟ يقول لك 1,000,000. تفضل خويا، طاف طاف طاف، تكحلو هذاك 1,000,000 وتزيد له قهوه من عندك. دونك هذه هي الخدمه اللي يسموها الحيله تاع الناس، باش حاجه اللي تطلب 20,000 يدي عليك 1,000,000 وانت فرحان. بالنسبه للوقت سي لا ميم شوز، انت عندك حاجه باش ترقلها في اقرب وقت، كيما تاع لي جوريديكسيونيل ولا اللي فيها نقولوا تكون اون بيرسون كومبيتونت اللي تعرف تكتب وتعرف تريكلامي، هذيك هو ما يضرلكش بها، هو يصنفيش تدي ولا ما تديش، ليسونسيال يهز عليك الصورد وخلاص. حتى ولو كان يديروا لكم سكون ابل لي كونسلطاسيون، انا حضرت الناس قداش من واحد اللي راحوا داروا لي كونسلطاسيون هذوك تاع 10 دقائق ربع ساعه، ما كاش واحد من الجماعه هذوك لي كونسلطاسيون تاع الحيله. واش هي الحيله تاعهم؟ سي بون جبت معاك الكوارت، هاد الطري نشوف، يشوف مع هذوك الكوارت واش يدير كيما هذاك اللي عند الميكرووات، يقول خويا دير لي عليهم دي فوتوكوبي وخلي لي التليفون تاعك. تقول انت سي بون، تجي خارج، كي تجي خارج لا كونسلطاسيون ما يشبلاش، اوتوماتيكمون راح يقول لك اعطي لي 40 ولا 50 يورو، سي بون، هاو دخل الجورني تاعو، دوسيي هو محطوط في شوكه، ويخليك سمانه يعيط لك يقول لك اسمع راني لقيت لك حل، ما كان حتى مشكل بقداش طون. وشكون اللي راح يقوم بالمشكل تاعي؟ هو الانسان هذا. الناس هذو اللي راهم يدعاو ويقول لك انا ندير لك ونريقلك وكلش من هنا، ماهوش راح يخدمها باسمو. على ما يخدمهاش باسمو؟ باسكو نا اوكان ديبلوم، فيه غير عنده لي ديبلوم تاع البلا بلا بلا، حاجه يعني بيان باللي إلي افوكا ولا ديجا راكم تشوفوا لا بلوبار كل ما يعرفوش يهضروا فرونسي. واش راح يقول لك؟ باش يوجهك ان افوكا ريكونو او بارو دو باري، ويكون انسان اللي عنده 15 20 دو ميتيي، ويكون سبيسياليست تاع لو دروا دو لا ناسيوناليتي، هذاك ما يقدرش يوجهك عنده، خاطر ماش هو بعد داب ما يعرفش الناس هذو. هو واش يعرف؟ هو يعرف لي زافوكات تاع الجزائر، هما لا بليبار كل يتعاملوا مع هذو تاع الجزائر. ديجا تاع الجزائر ماهوش قادر حتى باش يفري لك المشكل تاعك في بلادك، حتى يروح يفريها لك في الخارج. هذا على واش؟ باش غدوه كي تدفع الصورد هو خاطي، او لافوكا هو اللي يسلك عليك. وعلى بالك لافوكا يقول لك ني با دوبليغاسيون دو ريزولتا، تسمى تعطي له واش تعطي له، جاب لك مليح ما جابلكش ما تقدرش تشكي به. هذه هي الحيله اللي راهم يستعملوا فيها. دونك نعاود نرجع، رينوفيلمون دو دوموند دو سي ان اف سي انتردي، واللي يقول لك نديرها هذا يحوس غير يسرقوا فيكم. لو ري اكزامان دان دوسيي مع لو بول دان ناسيوناليتي ثاني راهي كذبه، هم يعاودوا يرجعوا لكم يقولوا لكم باللي سي انتردي. عندك زوج حلول، سوا دير ريكور غراسيو سوا تطلب لا جوريديكسيونيل. عندك لو ري اكزامان دو لا سيتوياسيون دان دوسيي سي ان اف، هذيك تندار ا تيتر اكسبسيونيل في حال وين لو دوسيي يكون مقرطس، ما فيه حتى مشكل، هما اللي غلطوا فيك فيها حل صغير. عندكم لو ريكور غراسيو او نيفو دو غارد دي سو، هذا يعني سي لو كاتريام بوان. لو ريكور غراسيو او نيفو دو غارد دي سو لي ساكن في فرنسا، لي بالاخص اللي راهم ساكنين تما في فرنسا، وي هادوك يقدروا يديروا ان ريكور غراسيو، هادوك راهم يجاوبوهم خاطر ما موجودين تما، ومحتم عليهم يجاوبوهم باش ما يديروا لهمش لامباشات وما يديروا لهم حتى مشكل. بصح حتى لو ريكور غراسيو عنده دي ريغل. كي تحب دير ريكور غراسيو البريه وحدها ولو ريفو ما تكفيش، لازم ان دوسيي كومبلي، سي توت اون بروسيدور. وقبل ما دير لو ريكور غراسيو لا كان قاسك لارتيكل 47 اوتوماتيكمون لازم تصلح الوضعيه تاعك،
تقدر دير لو ريكور. كي تبعث انت ان دوسيي غلط وتروح تطعن بلي عندي دوسيي غلط وما حبوش يمدوا لي سي ان اف، في رايك انت واش راح يقول لك؟ يقول لك انت كيفاش الدوسيي تاعك داخل بعضها والاخر ما عطالكش تحوس عندي انا نعطيلك، ما يمدلكش. هذه فوالا هذه دخلها في راسك اون فوا بور توت. لو ريكور او نيفو لو ريكور غراسيو تاع لو غارد دي سو، الملف اللي لازم ديرو باش دير ريكور غراسيو هو نفسه كيما اللي بعثو النهار الاول او بول دو لا ناسيوناليتي، زايد تصحيح، لازم تصحح هاد بون. كاين ناس اللي راهم يشكيو يقول لك كيفاش انا يقولوا لي لا بوسيسيون ديتا ارتيكل 30-3، وانا عندي مواليه كي غير داو السي ان اف، مالا داروها جديده هذه دركا كيفاش ولاو يديروا. باباك عنده السي ان اف، عطاولو سي ان اف ونقولو 2015 2016 2017 ما يهمش، بصح يوليو يحسبوك انت على لا بوسيسيون ديتا. علاش؟ يقولك مهما راك صغير في العمر، عندك 20 ans 25 ans 30 35 حتى ل 40 ans، يقول لك ما عندكش لا بوسيسيون ديتا. على جالواش؟ يقول لك خاطر ماش لو بارون ا دوموندي لا ناسيوناليتي فرونسيز بعد ما فات العمر تاعو 50 سنه. اللي دار لا دوموند دو سي ان اف اللي عنده مو ولا باباه ودا سي ان اف قبل ما يقفل 50 سنه من العمر تاعو، اوتوماتيكمون ولادو يقدروا يستفادوا بدون مشكل. اللي عنده مو ولا باباه طلب الجنسيه وعطاوها له بعد ما فات لو ديلي دو 50 تاعها، هي العمر تاعها هاي دات سي ان اف معليش، ويكون العمر تاعها من 50 سنه وطلع، ابا الولاد اللي راهم تابعين ليها ولا اللي تابعين الاب اللي تابعين يعني المول سيرتيفيكات ناسيوناليتي، هادوك راحين يوليو في مشكل تاع لا بوسيسيون ديتا. دونك المشكل تاع لا بوسيسيون ديتا هذيك الساعه شكون اللي يفريها؟ يفريها لك لو تريبيونال جوديسيير. تريبيونال غدوه كي تدفع دوسيي تاعك au tribunal judiciaire، سواء تروح تسلك ان افوكا مباشره، سواء تطلب المساعده القضائيه. لو جوج سي لوي كي فا ستاتوي. دونك كاين دي جوج او فيو دي زيليمون كي يشوف باللي باش يرفز لك لو سي ان اف لازم يكونوا 3 كونديسيون يكونوا مجمولين. لو كان تعود واحده ناقصه فيهم يعطيلك سي ان اف تاعك. بصح كاين دي كاتيجوري دو بيرسون 3. Les 3, ce qu'on appelle, lorsque 3 articles sont réunis, que ce soit là, هذيك الساعة يولي يطبق عليك ce qu'on appelle la désuétude. ولا désuétude باش يطبقها عليك ماهيش حاجة سهلة. على بالهم باللي إلا كان نعطيولك لا désuétude عندك حق في فرد أبيل، خاطر ماش من أبارتير دو 1er janvier 2021 يعني اللي راح نقولها لكم سي كو كي يفوت الدوسيي تاعك او نيفو دو تريبيونال جوديسيير، كي يخرج الحكم هذاك راح يخرج ديفينيتيف، خلاص من حول لابيل فو نو بوفي بلو، ما عندكش حق باش تكسر، راح يولي هذاك ديفينيتيف. مالا نتوما على بالك بروحك باللي عندك فرد كرطوشه، عندك فرد اون سول شونس افي باش تتحصل على السي ان اف ولا يطيشوا لك الملف تاعك. يفو با تستهزاو. قبل ما تدفع لا دوموند داد جوريديكسيونيل لازم تكون متاكد 100% باللي امورك راهي مريقله. دونك لو ريكور غراسيو اللي يحب يديرو وساكن في فرنسا يقدر يديرو واش كان لازم يصلح الوضعيه تاعو. اللي ساكن خارج فرنسا غير ما تكسرش راسك ما يجاوبوكش. زايد على هذيك كان اخرين بعثوا لهم قالك اون اوتر فو نافي با برودوي الاخر كيف يقولوا له او نيفو دو لا جوريديكسيونيل، ساعات يقولوا لك ما بعثناش لا كوبي دو ريكور غراسيو. علاه يديرها لك هكا سامبلومون. علاش؟ خاطر ماش
كي تعود تمشي بالقوانين، كي تطلب المساعدة القضائية وتحط لهم لارتيكل دو لوا في لا دوموند تاعك بلي لو بول دو لا ناسيوناليتي كي يبعث لك لا ديسيجن دو ريفو عطالك الحل في زوج حوايج، قالك سوا تروح دير ريكور غراسيو ولا ما ساعدكش لو ريكور غراسيو تقدر مباشرة تطلب المساعدة القضائية. هذه راهي مكتوبة عندهم. ونهار دير لا دوموند جوريديكسيونيل تاعك، لا كان ما عندكش لو ريكور غراسيو لازم تحط لهم باللي القانون يسمح لك باش تطلب المساعدة القضائية بدون ما دير لو ريكور غراسيو. كي يقرا البرية تاعك ما يقدرش يرجعك، يقول لك وي لا ريزون. دونك le renouvellement de la demande de CNF, c'est faux. Le réexamen d'un dossier auprès du pôle de la nationalité, c'est faux. Le réexamen de situation auprès du bureau de la nationalité, 1 في 10,000. Le recours gracieux au niveau du garde des Sceaux, ثاني كيف 1 في 10,000. دونك باش نديرو سكون ابيل ان ريزومي على كلش، اي واحد يجيه سكون ابيل ريفو دو سي ان اف، تجيه لا ديسيزيون، نهار يحكم لا ديسيزيون يقرا واش فيها. لا كان عنده الارتيكل 47 لازم يصلح الوضعيه تاعو، ولا كان عنده امور اخرين ثاني لازم، المهم قبل ما يدير لا دوموند جوريديكسيونيل لازم يصلح الوضعيه تاعو، لا بابراس تاعو كامل. Donc, le renouvellement, c'est pas la peine. Le réexamen, c'est pas la peine. Le réexamen de situation au bureau, c'est kiff kiff. Le recours gracieux du garde des Sceaux, راح يعطلكم pour rien du tout. هذا في حالة وين يجاوبوكم. وانا على بالي هنا في الجزائر بالتقريب كي يجاوبوا 1%. الباقي يقعد عام ونص، عامين، ومن بعد يبعثوا لي يقولوا لي اني درت ريكور غراسيو، وقتاش يجاوبوني هاني بعثت الدوسيي تاعي مازالوا ما عيطوليش، اني هك. دونك ما تكسر راسك ما والو، بعثوا لك ريفيو سي ان اف، روح صلح الوضعيه تاعك واطلب سي ان اف تاعك على يد العداله، تخرج على خير. هذه هي الفكره اللي بغيت نتكلم عليها اليوم. مالا كون نتوما يفو فيغ اتونسيون، ما تنساوش باللي انا واحد من الناس enfin ça ne fait pas très longtemps ملي قررت يعني باش نمد المعلومات هادو. علاش؟ خاطر ماش كسر البروفيتاج هنا في الجزائر، كي عاد ما كانش يعني نقولوا سكون ابل دو فغي بيرو اللي راهم يمدوا المعلومات صح ما كانش. باقيين على بالهم باللي راهي تقريبا فايته مليون جزائريين اللي راهم يفتشوا على الامور هادو. لي زيكريفان بوبليك سو سون دي جون يعرف يكتب شويه بالفرنساويه، متخصصين في لونتريت، حاجه عاديه، يهز التليفون وي بونجور النيميرو الدوسيي، ناس متخصصين مع جماعه لا كناف لا كارزات سي ان ايرو اكسيتيرا. هذيك ما تطلب والو، مام انسان يكون عنده نيفو سيزيام حقوق باين تاع انسان يسال في لونتريت ما فيه حتى صعوبات. بصح باش يدخلوا رواحهم في الامور تاع لا ناسيوناليتي ويقول تروح عنده تقول له انا نحب ندير دوموند دو سي ان اف، لا دوموند دو سي ان اف هذيك كي ديرها هو ما عندوش لا كومبيتونس دان افوكا باش يقدر، ولا دان كونسيي جوريديك، ولا باش يقدر يقول لك كيفاش تخدم الدوسيي سي ان اف تاعك. هيا يعجبك الحال انت دركا كي تروح عند ليكريفان بوبليك تعطي له دوسيي دوموند دو سي ان اف، يمشيك بالغلط تقعد 4 سنين 5 سنين ما يجاوبوكش، وفي حالة وين يجاوبوك يطيشوا لك الدوسيي تاعك. هذا كل سي دو لا فوت دي زيكريفان اي دي سوا ديزون بيرو دافير اللي راهم قابلين باش يتحمل المسؤوليه تاع الملف تاعك مقابل الصوارد. هو واش يدير؟ هو يهمو الصوارد كي تجي داخل او يشوف فيك ورقه كيما درتها لكم خطره، او يشوف فيك ورقه تاع 100,000 ولا تاع 200,000 هك. هذيك الورقه تصور في عينيه كيما في الاخرى تاع لي ديسان انيمي، خير ساعات تشوفوا العبد عينيه يصوروا فيه الدولار هكا كيشوف فيك وما يعطي لك حتى حل.
في حالة وين ما تلقاوش في الإنسان اللي موش قادر باش يدير لك ان دوسيي دو سي ان اف صحيح، النصيحة اللي نعطيها لكم، إنسان اللي يحب الخير لعمرو واللي يحب ما ياكلش دروسو واللي يحب كيفاش يمشي أمورو، عندكم دي زافوكا في فرنسا سوا جزائريين سوا فرنسيس، المهم دي زافوكا كومبيتون في لو دومين هذا تاع السيرتيفيكا دو ناسيوناليتي فرونسيز. بون أما خير دير سكون ابل اون دوموند، تبعث ان ايميل، تبعثو ان افوكا تفهموا في الوضعيه تاعك، قالك انا عندي ما ولا عندي بابا ولا عندي جدي عنده الجنسيه، بغيت ندير اون دوموند دو سي ان اف، ماذا بيك نحب تعطي لي الحل كيفاش نمشي الدوسيي تاعي. هو واش راح يدير لك لافوكا؟ راح يجاوبك يقول لك اوكي جو في فير لانستركسيون دو فوت دوسيي، شغل راح يدرس الملف تاعك مقابل 300 يورو. وشي 300 يورو راح تفقرك ولا راح elle va vous ruiner. 300 يورو هذه اللي راك تشوف فيها انت حاجه كبيره، هذيك هي 300 يورو اللي راح تخليك تنجح في الملف تاعك تاع دوموند دو سي ان اف. دونك كي يقول لك ابعث لي 300 يورو، وجد الملف تاعك ما تنسى حتى حاجه، واش يقول لك ابعث لي؟ ابعث له كلش بار ايميل، يدرس لك الملف تاعك، يقول لك فوالا اول حاجه ها واش دير، وكي يوجهك قانونيا خدمه نظيفه. زايد عليه هذيك يقول لك لازم لك لا ليت دو موتيف بلوتو لا ليت دو ريكلام مش ريكلاماسيون لا ليتر اكسبليكاتيف، يبعث لك المعلومات هذوك كل تصلح الوضعيه تاعك قبل ما تدز الدوسيي تاعك لفرنسا. كي تكون عارف باللي قادر ليتا سيفيل تاعك يكون دخل بعضاه، ثم تروح تستفاد بالاكسبيريونس تاع الناس هذوك اللي رفزوا لهم. واش انت قافز عليهم؟ هما رفزوا لهم على الارتيك 47 وانت ما دير والو، تروح انت دير نفس الغلطه، تروحوا تزربوا. يفو با يتبريسي، لازم الدوسيي تاعك قبل ما يروح لفرنسا. نهضر على الناس اللي مازالوا ما دفعوش لي دوموند تاعهم، لازم نأكد 100% باللي الدوسيي تاعك هو صحيح. وكي تحب تبعث الدوسيي تاعك، درت لكم عليها اون فيديو وقيلا امس ولا من امس، سي با لا بين تعولوا على لي زيسكرو هادو اللي يقول لك انا ندز الدوسيي تاعي لفرنسا باش يلحق فيه قرب وقت وكلش. تقدروا تستعملوا دي اش ال بلا مزيد حتى واحد. دي اش ال كاينه موجوده في الجزائر، الملف تاعك راه يوصل او نيفو دو بول دو لا ناسيوناليتي في ظرف 48 ساعه، ولا كان طولت ما تفوتلكش 3 ايام وواحد ما يسمع بيك. وعندك سكون ابل لاكوزي دو ريسيبسيون تاع دي اش ال راك تلقاها اون ليني. علاش؟ هم يعطولك ان كود. دونك ان شاء الله نتمنى باللي لا فيديو هذه راكم سمعتوا مني حاجه جديده، ونزيد نقول لكم اتونسيون فوز زانفورماسيون، اتونسيون المعلومات تاع الشواطين يعطوا لكم منا هذه كل على جال باش يجبد منك صور. انا واحد من الناس كي نروح ندير اون كونسلطاسيون، لا كونسلطاسيون اللي نروح نديرها لازم الانسان هذا كي يروح يدير اون كونسلطاسيون ويخلص عليها 500,000 ولا 800,000 ولا مليون، كيفاش نروح نضرب انا 1000 كيلومتر نقابل عبد مدة 10 دقائق يطلب عليا مليون وما يشبعنيش هضره، غير يعطي لي حل برك، ما يعطي لك حتى حل. راح يقول لك فيت موا دي فوتوكوبي تاع الدوسيي تاعك وخلي لي الرقم تاع التليفون انا نعيطولك. هي ديك الساعه وعلى يديرونجي في الناس مباشره. الناس اللي يحبوا يتصلوا بلي زيكريفان هادو ولا بالكورتيات هادو على يديرونجي روحهم من عزرين الدنيا. لكن الناس هادو صح راحين يديروا لكم الحلول كيما راهم يقولوا هما، سي با لا بين ديرونجي روحك. هز الدوسيي تاعك هذاك دار عليه دي فوتوكوبي، ابعثه له مباشره وين يكون عنده لادريس تاعو، حط فيها النيميرو التليفون وخليه بلا ما تضل ديرونجي روحك، بلا ما تضل تخسر تصوارد بلا والو. كي يكون انسان مولا ميتي صح راح يحل الدوسيي تاعك ويجاوبك.
يجاوبك بار ايميل، بصح على بالي بار ايميل ما يقدرش يجاوبك، خاطر والله هي الاسم تاعو بالفرنساويه والله ما يعرفوا يكتبوه. ما فهمتش ان نتوما اليوم بكري على بالي راكم ديزيسبيري ما لقيتوش عند من تسقسيو كالكاني دو فريمون كومبيتون كي بو ريبوند ا سو جونر دو كيستيون. انا واحد من الناس كي تجي عندي تعطي لي الملف تاعك، عندك زوج حوايج تسالهم مني انا. الملف تاعك شفت باللي فيه الحل نقول لك تفضل، شفت باللي ما كانش الحل نقول لك خويا انا ما نقدرش، ما نديرلكش ما نبقاش نتمسخر بك، ندير لك ليسبوار نقول لك وي يا با دو سوسي دونك اون فا فير سا من هنا ونبدا بلا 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 بلا. تقول لي انت شحال؟ نقول لك با ايكوتي انا راني خاطيه، سي لافوكا كي مون افوكا كي فا سوكوبي دو فوتر افير. لو كان غير يكون افوكا معروف في لو بارو دو باري يعني انسان قوي، واش راح يبعثك؟ راح يبعثك عند اللي مدبدبين اكثر منه. سي دي سبيسياليست دو لارناك نقولها لكم، وما نسميكم باش ما نسميهمش. هاد الناس هادو راهم معروفين على مستوى الجزائر. هاد الناس هادو اللي راني نحكي عليهم كاينين في وهران، كاينين في بجايه، كاينين في تيزي وزو، كاينين في بويره، كاين في العاصمه. هذا يسمى لو ريزو تاع الطبلعيط، وانتوما ما لقيتوش شكون اللي يوجهكم. دونك اللي يحب يحط رجلو في الصحيح، عندكم لي زافوكا تاع الخارج، سو كي سون انسكري او بارو اللي عندهم السمعه مليحه، سبيسياليست دو دروا دو لا ناسيوناليتي، داير الاخر كونسلطاسيون جوريديك عنده، كان اللي يطلب 200 يورو 250 يخدم لك دوسيي قانونيا ثاني ما كانش، تتهنى ضربه واحده وتربح الوقت، ما تقعدش اعوام وانت دور. على بالكم باللي كاين ناس من 95 انا بكري نحسب 2004 كنت حطها هذاك هو الاخر. نو زاد لحقني واحد 1995 من 1500 de 1995 jusqu'à aujourd'hui رفزوا له الدوسيي تاعو 11 فوا. علاش؟ خاطر مش مدبدب. نورمالمون كي يرفزوا له المره الاولى يجيب الدوسيي تاعو يشوف كوارتو فيه المشاكل، يروح يصلح المشاكل تاعو، من بعد يطعن. لو كان مشاها بالطريقه هذه من عام 95 ورواح، احسب انت كان السي ان اف تاعو كان يديه بالك 97 98، عطل روحو حتى ل 2020 باش فاق ابري 25 ans d'attente. هذا حقيقيا انا واحد من الناس الى باتو لو ريكورد دو موند. وهذاك الوقت ولادو مازالوا دي بيبي، وزاد عقدها دركا اليوم ولادو يسون دوفوني ماجور، كبروا، حتى هما يفتشوا على الجنسيه تاع جدهم، وبويهم عيا يديرها. كيفاش؟ بويهم ما قدرش يديرها، كيف رايحين يديروها هما؟ علاش؟ من يسون با انتيليجون، يسون بيت كوم لور بيي. هذاك الوقت دون لي زاني 95 96 97 كي كانت الحاله سهله، اللي السيد هذا لو كان غير راح بون ما كانش لاك دو مارياج تاع باباهم، يروح عند لوكيل دولا قال لك جو فودري فير سكون ابل ان جوجمون اكت دو مارياج تاع باباهم، يخدموها له لتما. شحال راح يقعد فيها 100 سنه يا اخي، يخدموها في 3 شهور 4 شهور وهو تهنى. يروح يصلح لي زاك دو نيسونس تاعو، يصلح لاك دو نيسونس تاع مرتو، يصلح الاخر لاك دو مارياج. اون فوا يدير لاك دو مارياج بيان سور يفو با يغلط في لي دات وكلش. كان يبعث الدوسي تاعو، كانوا يمدوا له السي ان اف تاعو بالساهله خلاص. اليوم 2020 مازال ما داش، او مازال يجري. هم مازالوا يلحقوا فيه بالارتيك 47 للدرك ما يرقلش اموره. بل حتى نتوما يفو با تخليو الناس هادو يستغلوا فيكم باسكو سي دي مونتور. سمعت مصاصيس الدم كما يقولك، سو نسون با دي جون دو بروفيسيون. ونعاودها لكم، عندي ليمايل تاعي، تقدروا تتصلوا بيا. لا كونسلطاسيون الاولى لي غراتويت، بصح كي تحبوا ديروا اون كونسلطاسيون ما تبعثليش 50 ايميل. دائما خمم مع روحك، انت غدوه عندك مشكل في العداله، كي تروح تشوف لافوكا تاعك واش دير؟
تروح تريح في الكرسي وتبدا تحكي معاه، ما يقبلكش لافوكا. يقول لك خويا واش المشكل تاعك؟ تقول له هك يقول لك هات الوثائق. لازم تعطي له الوثائق يشوف. بالنسبه لنا حنا سي كيف عندك مشكل تاع سي ان اف ما تبداش تحكي لي حياتك، ابعثوا الوثائق تاعكم كامل، شغل راكم تتعلوا مع ان افوكا تاع فرنسا. لو دوسيي الا كان عندك ان دوسيي صوروه كامل ضربه واحده. اما خير تبعت لي دوسيي بار ايميل ونجاوبك في نهارك، اما خير نطلع للجزائر ونقول لك جيب الدوسيي تاعك وارواح. راح اولا لو ديرونجمون، ثانيا تزيد تهز معاك الكوارت وكلش. يا ودي دون اوني اون 2020، الناس تخدم دركا بالاخر يخدموا بالانترنت بالزيميل، ولا كان الايميل هذا. انا قداش من واحد اللي يتصلوا بيا في ميسنجر يقول لي ما نعرفش واش الايميل. كيفاش ما تعرفش واش الايميل؟ باش دير دوموند سي ان اف، تتبعت دوموند سي ان اف باسمك، اما الايميل هو اللي اوبليغاتوار، هذيك تبعث لهم الايميل. وكي تجي عندي انا تقول لي ما عنديش الايميل، تسمى هذا التمسخير، انت قاعد تكلح في روحك، ماكش تكلح فيا انا، انني موجود لهنا باش نعطي لك الحل. ولكن انت ماكش باغي الحل هذاك، الله يسهل. هذا هي خوتي. دونك كما قلت لكم اخر كلمه، عندكم الايميل تاعي، اتصلوا بيا، ما تنساوش. عندكم خوتكم ثاني اللي راهم حاصلين في هاد الامور، كي تفرجوا لا فيديو هذه اللي مازال ما تابوناش يتابونا لاشين تاعي، وماذا بكم بارطاجيوها في لي ريزو سوسيو تاعكم الكل، سواء في انستغرام، سواء في تويتر، سواء في لينكدين، سواء في الفيسبوك، انفا اللي مخالط لي ريزو سوسيو كل ماذا به. Voilà, il faut partager pour mettre le maximum de gens au courant. وما تنساوش باللي قد ما تبارطاجيو قد ما يكونوا لي زابوني قد ما لاشين هذه تمشي وتقوى ويكونوا معلومات صحاح وفي اقرب وقت. كما قلت لكم عندي كلمه، لو موا هذا فيها لايف ان شاء الله، ويكون لايف ما نكونش وحدي، يكون معايا انسان ارابيزون، باش كي نكون معكم اون ليني وتحوسوا تتصلوا بي، يعني بوغ افوار دو سكون ابل دي سوليسيون، باش تقدروا نقولوا مثلا تطرحوا لي المشاكل تاعكم. اللي يهضر معايا بالفرنساويه نجاوبوا بالفرنساويه، اللي ما يعرفش الفرنساويه يكون معايا واحد اللي يعرف يهضر بالعربيه نقدروا نتفاهموا، سواء نهضرها سواء نكتبوها لكم بالعربيه. وان شاء الله جيسبر كو مشيو اموركم في اقرب وقت. خاطر باش لو سي ان اف بار فيلياسيون هذا يقولوا له حقوق ماهيش مزيه من عندهم. دونك كي يكون عندك حق تدي، كي ما يكونش عندك حق ما تديش. لكن عندك حق وصعبوها لك، حنا نقدروا نسهلوها لك ونعاونوك فيها باش يمدوها لك على حسب القوانين تاعهم بلا مزيدهم. Alors je vous dis bon courage, bonne chance et à très bientôt Inch'Allah.